إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اهجرني في مصيبتي وأخلفني خيرا منها اللهم اهجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها اللهم اهجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها اللهم اهجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إنا لله وإنا إليه راجعون لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها